السلام عليكم، صحة رمضانكم، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والعافية. اليوم جيتكم بوصفة تاع طاجين الحلو. الطاجين هذا نحبو نوجدوه بزاف في الاطباق تاعنا الرمضانية، يجي ساهل ويجي بنين. تبعوا معايا الطريقة تاعو. انا الطريقة هذه اللي نوجدها ما نستغناش عليها، المفضلة عندي، ويجي يخرج لي ما شاء الله. نديرو بالفواكه اللي عندك، الفواكه الجافة اللي تكون عندك تقدري توجديه. انا هنايا بالنسبة للطاجين تاعي درت له صفرجل والزبيب والعينه اللي هي البرقوق. انا هنا في الطنجره تاعي درت مغرف تاع زبدة مع شوية تاع زيت، عندي نجمه الارض وعندي القرفه. هنا عندي عبر تاع سكر، عبر ناقص اصبع تاع سكر. عندي هنايا الزبيب وعندي العينة. انا صفرجل هنا déjà راني مفوراتو موجداتو. اول حاجة نبدا بها هي ندير هذاك السكر. عندي كيله سكر، نزيد لها 2 كيلات تاع ماء، والكيله تاع نفس العبار اللي حنعبر به عبرتو زبيب والبرقوق، درتهم في هذه المشيربه، جاتني كيله ثاني. يسمى هنايا راني درت كيله سكر وكيله تاع زبيب والعينه، درت عبر. وهنايا بالنسبة للسفرجل اختياري، انا نحب دائما نوجدو مسبقا، نوجدو نحب نديرو في الطاجينه تاعي. هنا اللي تحب دير التفاح دير، هنا ما تتقيدوش بالفواكه، هنا ديروا واش عندكم نتوما. نعرفوا كل شيء راه غالي، واحد يدير على قدو صاي. كيما راكم تشوفوا هنا كيله تاع اللي وجدتها تاع الزبيب والبرقوق، نخليها على جهة. انا هنايا درت اول حاجة نديرها طيب هي السفرجل، déjà راني مفوراتو خاصو غير شوية طياب. هنا بيد ما تطلع الغليه نزيد الزبيب والعينه. هنا العبارة اللي درتو تاع السكر خرج لي هذاك هو، ما زدتش جات الحلاوة هذيك هي، وجات هذيك la sauce تاعو جات عاقده ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا هنا راني رميت الزبيب والعينه. هنا اللي عنده المشماش يزيد المشماش، هنا اللي عنده التفاح. هنايا كل واحد يدير بواش عنده. هنا déjà راه يغلي، نعرفوا الزبيب بالخف يطيب، نخليه حتى يعقد البرقوقه تاعي، عفوا اللحم الحلو. كي نشوفو بدا يعقد نزيد له في الاخير المزهر. المزهر انا هنايا درت غير 3 مغارف تاع مزهر باش يعطيني هذيك البنه تاعو. كيما راكم تشوفوا هذا هو القوام تاع الطاجين الحلو تاعي. la sauce تاعو جات هايلة، هذيك القرفه ونجمه الارض واحد البنه ما شاء الله. في الاخير زدت له انا المزهر، كاين اللي يحب يزيد له la vanille. هنايا انتوما احرار، انا مديت لكم الوصفة كيما نديرها وتجي ما شاء الله. هذا هو الشكل النهائي تاع طاجين.